السلام عليكم مرة أخرى. الجمعة 15 نوفمبر، المسيرة 39 في هذه الجمعة المباركة. الشعب دائما يندد لا لانتخابات 12 ديسمبر. donc وكاين des slogans جدد وغنى جدد. donc وهادو ماشي كيما يقول لك غير من هاد la position ناخذوا 20% من هادوما، c'est ال maximum اللي كانت لحاسين الرونجرز واللي راه مع الانتخابات تاع 12 ديسمبر كانوا يخرجوا لنا في عباد والله غير c'est-à-dire au fond يغيضوا، والله غير يغيضوا، parce que surtout حسابهم عند ربي كيفاش. donc والله العظيم غير c'est vraiment malheureux، c'est vraiment malheureux. الناس تقول ما راهمش عايشين في الجزائر، وهاد الصحافة وهاد كيما يقولوا vraiment كيفاش رايحين تلاقيو ربي، والله غير كيفاش رايحين تلاقيو ربي. وكنتوا تطلبوا على هادو اللي راهم يسيروا في البلاد ممثلين الحراك، ممثلين الحراك كاينين déjà اللي راهم في كيما يقول لك les بورقعه، les طابو، les بومالي، les بالعربي، les الاستاذ هذاك الاخر اللي رفدوه قمة بن محمد ولا vraiment قمة. والبراوسي كاينين يا اخي هنا في الجزائر ولا في الخارج. كاينين ناس حياتهم كاع هما راهم يجاهدوا على هذه البلاد ويحبوا البلاد. الله غالب ما خلاهمش يدخلوا، ما خلاوهمش. c'est vraiment malheureux. وزيد الانتخابات يعني من راح تنتخب على تبون اللي السكن ما فراهاش، في حكومته ما فراهاش، jamais dénonça. c'est-à-dire هذا اللي خرج وبدا يدينونسي c'est trop tard، خلاص. واش dénoncer؟ الناس كاع على بالها، ما عندك ما dénoncer، ما عندك ما dénoncer. donc الشعب دائما راهو يخرج وهم لاحقين من تحت، راهم لاحقين من تحت. الله غالب j'ai essayé، راني نسيي sur فيسبوك de faire du direct. الله غالب راهم des fois ما الله غالب ما واحد ماشي بيدو. donc on essaie، c'est pour ça دزنا اليوتيوب، parce que c'est شغل un peu plus souple، si on peut dire ça، c'est un peu plus souple. donc voilà. donc تبون قلنا هو مع عائلته ماهوش فاريها. ميهوبي كيما يقول لك جبت لنا العفن خو، ما دائما oui oui كلمتك oui oui بني oui oui، دائما تريح غير oui انت oui. بن قرينا الله يستر الفضايح، كما يقول لك le jour وين الدواسه يخرجوا الله يستر الفضايح. soi-disant محفوظ نحناح، الله يرحمك محفوظ نحناح، c'est fini كما يقول، الله يرحمك الله يرحمك. donc ما تجوش تهفونا. بالعيد عبد العزيز c'est destructeur تاع الجامعة الجزائريه. donc وان شاء الله les services sécurité يا اخي يديروا sans ça، يديروا enquête approfondie على les diplômes، على كاش جابوهم، على يا اخي ما طبيب و soi-disant داير محامي. يا اخي طبيب راك رحت درت résidanat، راك رحت درت spécialité على روحك، بركة من الخرطي تاعكم. كي alors بن فليس vraiment c'est-à-dire c'est malheureux. شاوي طحنا في شاوي مدرح، الله غالب. c'est ماشي كيما يقول لك المليح والدوني c'est partout. donc هذا donc من هذا الباب ان شاء الله يطلقوا سراح السجناء.